خلق الإنسان للعيش على الأرض، لكن مع التطور العلمي اللي مكنه من التحليق بين الطيور طرأت تغيرات فسيولوجية تأثر على الجسم البشري في هالبيئة الجديدة، ولها أعراض متفاوتة، من أبرزها الشعور بالصداع أثناء الطيران. أتكلم هنا عن صداع يخليك تكره الطيران. في جمجمة الإنسان في 8 تجاويف مبطنة بأغشية مخاطية متصلة بالأنف تسمى الجيوب الأنفية، وظيفتها تخفف وزن الجمجمة وتعطي رنين للصوت وترطب الهواء الداخل للأنف وتمتص أي صدمات تتعرض لها الجمجمة. بسبب الزكام أو الحساسية تتورم الأغشية المبطنة للجيوب وتضيق أو تغلق الفتحات المرتبطة بالأنف، ما يولد ألم بسبب تغير الضغط الجوي أثناء الارتفاع والهبوط. تتفاوت شدته من شخص لآخر، وقد يصل الألم إلى أعلى الرأس أو الأسنان حسب الجيب الأنفي المتضرر. لتفادي صداع الجيوب الأنفية تجنب السفر أثناء الزكام أو نوبة الحساسية الحادة، وإذا لازم تسافر راجع الطبيب عشان يعطيك أدوية تخفف الاحتقان وبعض الإرشادات الطبية المهمة.